وينادي المنادي يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أكسر كسر. شهر لا يحرمها إلا محروم فعلا. نما ربي سبحانه وتعالى عمري ديريسي وقدف فرصة الراغرتي الرا أجايبات عمرين تن فرصة العمر الران عمري دا تبامتي والله الران عمري تبامتي. نما لما خدوه خطوكو عمتوكو دوه غرتي خان شهيدون مان دوه خان شهيدون مان دوه خان عمتوكو بودا في إسا بودا دوه خشهيده خونو دو جنة سينين كامتوكو إسا بودا آنه خون غرتي جنة سين إسا دورو جنة سين مالي بو شهيدون ما چالامتي خوني بر ركاكم جا صلاة ركاكم جا لالا دوتي صلاة واجبك أفلا كويني بيك لكاكم جا فوا صلاة الدوها جرا صلاة الليل جرا ركالي غرتي سنة جرا أمتت ركا ميكا صلاة تبلي سويور ليلي في خانة شوفه صوتي داني أمتت ركا تيجالي ركا ميكا صلاة ركاكم كودشان دي دنفان صلاة تبلي سو أمتت ودواتو صلاة الركا لمين كربوفت صلاة الدوها لما أنا فرن كربوفت ليلي تيربوفت سنة زوري درا أفر بودا أفر صلاة أسري تي لما أندرني صلاة رحم الله من صلى قبل الأسر 4 أنجي حديث ركال لما صلاة جو ضعيف لما أنا أفر نبني صلاة أسري درتي رحم الله يا رب رحمة أغروف يا رسول الله صلوات ربي السلام عليه مغرب بودا لما إشاي بودا لما سبي در لما وليسو ركاكم ميكاني تاري أمتت بوليسو ركاكم كودشن جي يوفيت فيتكم كودنجين ركاكم جا صلاة بر صومنا واجب صومنا بر إذن أتربين أمري سيديريسون تمامي بالله عليك فرصة العمر غنيمة باردة والله جران أمري آغرتي بوجوك أبانويتو اتفايدمي بالله عليك كان فياسي غني ربين قافوا لسيكا جابسوجر اغتنم 5 قبل 5 سيقاله اغتنم 5 قبل 5 جي رسول الله صلوات ربي السلام عليه شبابك قبل حرمك دردرماتي ودون دلوم نتفيدمي بالله عليك ابو يا ابو ليسو دردرماتي تناف إبادان يرو أدي دردراغو توبيا جايبات اغتنم 5 قبل 5 بوجياد واشن درا واشن بوجياد يا أخي شبابك قبل حرمك دردرماتي ودون دلوم ندرا غافة دلوم تأوليدان ديم تفردي سيول كاسن خرسي سيخاين أو جارسين دندو والكون دندو تاي زلات مالي دردراتي مغانا همنا قبض أما ديدا ميشاني أما صدومي أما دافرتمي جبا نفيد إيقا إبادة سري قوت اغتنم شبابك قبل هرمك ومن نؤمره ننقصه في الخلق يا ربين لما عمري غندي غون أكنا غون بفميك دي مغون ولي تشاب سنه دلوم سنه odoo san sittin dhufne dullumni odoo sittin dhufne dardarummaa ta'e ibadaatti godhi takka wasihataka qabla saqamika fayyaa ta'e odoo siree hospitaalaan ciifne odoo mana wali caccabtee ama 15 amata gartee 5 siree gubbaa baatii 5 ciisuu dandeessa guyyaa 5 ciisuun akkam silaa siree gubbaa guyyaa 5 ciisuu dandeenya wasihataka qabla saqamika fayyaa ta'e itti fayyadami odoon dhukkubsanne وغناك قبل فقرك وغناك تجار ماتي ودوم مسكينوين او غافة تجار او نمنو خنبر خنتي والله ياو نمني اتي خيسا قرتي تبقوتي خنتي غافاتي تبدي والله نمني اتي خنتي فكنا خيسا خربي تجارهم سيجرا اكا جيرو تقرتي سيدنده سنديسي سندندين اتي ودو قرتي قبينيا قبدو صدقا خندو خراغا بابا أتصدق أخنا جارب بين قرتك أبين يسندوركو كستو بير ما نكس صدقة من مال سيفي داتي مالي
وفراغك قبل شغلك يرو غرتي تايمي قبل تن اودو بيزين تان وي غافان نيروبي جيرو سلان كجولو رفه وي غافان نيروبي جيرو سلان ماري كريت موني جي سلان نيروبي غافان جيرو ماري منا غالي براتنا امريكا دغه كندا دغه اوروبا دغه مال دغه كنجا هريمني نيروبي متفه چمو فيت اخوتا هريمني يسدوم چمو فيت اخوتا يفرا مو مكه يكون ما وا غرانو بيا بلسو اچمو فيت دا اخوتا وي نيروبي مو فيت دا هريبا هريبا دوما سنجانيت كذابر چمو فيت دا اخوتا هريمني چمو تفه اسيتي مال تو سرافيس مان دلغدي نجت مال سرافيس يجت سرافتي سيغلا وحياتك قبل موتك دالا جيروته كيسا جرتا ودون دون دورا دلغدو ودون دو كفسن دورا دلغدو معلومة بليسو معلومة جابر إذن فرصة الغنى فرصة العمر الرانغرتي عمري دا غنيمة باردة يا هوان كينيا يا شمران كينيا تااتي غرتي ذكري غدا تا ذكري غدا غفر رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه جويريان جي انيو هذا منساتين ايغان غرتي مغالا دكه دوفه مال غدو جيرتا ذكري سين غدو جيرتو امبر تنان غدو جين سبحان الله عدد خلقه سبحان الله رضا نفسه سبحان الله زينة عرشه سبحان الله مداد كلماته وقوافر تنجي وصوغرتي وانا تما دلي دخنا ميدانا ميغرتي وليت ندف أبودين تنيا ذكرين بيت دردر خينيا ذكري قدوم بيخ شمران كينيا ذكرين بيخ أوان كينيا ذكرين بيخ مال وديرو يا بوليس أبوته يسن ذكري قدا دابتو ذكري قد ديمتو ذكري قد مخينا خيدت والذاكرين الله كثيرا والذاكرات يا ربي سبحانه وتعالى ديرا يدو ذكري قد دبرتي يدو ذكري قد قرآن ذكري راتك إدنا مغرتي فون نمانيا تو ذكري قد باتي رمضان خيسا ذكري قد باتي رمضان حالتي ذكري قد فارس ربي غير تديس دبيل من ما خنا من ما جلتك بامي إذن فرصة العمر غنيمة باردة فعلينا الاستعداد كل الاستعداد كوبي لعدم تفويت هذه الفرصة على أنفسنا الراجر تربي رمضان خنا والله فيان عمري ديرتون صومنا خنا نوفغنك ويجون والله شرانا كان انجر شرانا كان نومنجر بولي ينكي نافس اللي فيادان رمضان خنا يوغا سين نمونو فياغب نويروين كي نخي سامبين نون دوين نوغرتين دو كفستين والله شرانا كان انجر يا أخي اندي بيقول لي وقد بعد عن رحمة الله رحمة ربي رافقاته من دخل عليه رمضان نمت صومنت والسين ثم خرج رمضان ولم يغفر له سبحان الله الله نما صومني قرتت سيني ها رحمة ربي رافقاته نما صومنت سيني أكسمت صومني به ودو قرتي إلى رامينيف ودوني ويتوكو صلاتين ودوني صومانين ودوني يا ربي نار رمجي قراتين تناف رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه مالجي فقد أخرج الحاكم عن كعب ابن عجرة رضي الله عنه قال وانجي قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي احضروا المنبر خطا منبر يلا خطا قرما منبر ننجي قافتك قال فهدرنا منبر يلا تأسين فلما ارتقت درجة الأولى درجات راقزة ميلا والكاية قال صلى الله عليه وسلم آمين جي درجان وني من بر رسولا بر درجة سدي تك اللام سدي تنا راقزة والباقي تايرت
إلى سديد تجو تكفار جزيه والبي قال آمين لما فارت والبي قال آمين صدق فارت والبي قال آمين هاي نمني سدو بسنجرو إسان تتاو جران أولبا آمين جا أولبا آمين أولبا آمين في تأتي جزيه إني قبوه سيا رسول الله ريفو جزيه درجات وكفار والباتي آمين جت لما فارت آمين جت صدق فارت آمين جت مالي وانت كانوا تسرانا قرر ببينسان مالي انيو ناسويتا بر جين جبريلي تندو فيه فلما نزل قلنا وان جني يا رسول الله لقد سمينا منك اليوم شيئا ما كنا نسمع ويسرا دغيني وانت كاسران دغين فقال وان جي رسول الله سلام ان جبريليتو عرض لي نتدو فيه فقال بعدا سيغلا بود انغرتي فغيني اتو من ادرك رمضان نميس ومن غرتي تدفه ولم يغفر له غرتي اسافن رارمين نما سومن تدفه سومن غرتي خيسا اساف ربي رارمين سومن خيس سومن تدفه سين رارمين جچون مال جچو نمني خون صلاتو هن سومنو بدي خيسا يرا سومن خيس نما سومن تدفه سومن رارمينف رحمت ربي رافغيس ربين جي خابر وين جبريل خامين جوين رسول صلوات ربي السلام عليه ابو دعاء جبريل كيف بلمتو امين الرسول ان كيف بلمتو صلوات ربي السلام عليه قلت امين فقل امين فقلت امين امين جاي امين فلما ارتقيت الثانيه لما فاجزين البي ماس بودا فجينياتو من ذكرت عنده نمات مكان كيسبيرا يسبيرا دومه رسول صلى الله عليه وسلم مكان رسول دومس صلوات سرت بوسم فلم يصلي عليك خنل رحمة ربي سافقيس يبدا يسانك فقلت امين قل امين فقلت امين امين ولما ارتقيت صدفا ركزين البيت بودا فجينياتو نما هذا باني سبر الدلومه من قدو تنتاين تجاجلين خفر رابيا برابيو دلي دولي غديفي مالكا غديفي ورا تجاجلو غدو قبايچو يو في برجراته irajala yo sarinden de nyemo nama gode garte nama samallaka tikhanne nama hanga fete si khanna abu makhi yana tajajili hanga fete si khanna ummati yana tajajili wanchu fana sigor lakumati garte kuno gifti garte bitte ergituf mallaka khanituf ummati kana sigor Allah lakar kazam no abba itilakawat asinje sigale akasi akhi unin tufo takasi wajala kaballa ama sigale atinjirtu ati biya birajirta aya nama hada ban biradulome ahaduma au kilahuma yachbar ma lama yarato falam yadkhulu aljannata sawaba sanit jannata senin isan tayayilu jannata senin خلنا رحمة ربي غير ربي زافقيس رحمة ربي لا يسافقيس يبدأ يسانك تناف ابن حجر اسقلاني في الباني في شيخ محمد ولو وان جان نما غرتي مقار رسولا مجلس غرتي ونيرت مجلس تايه کرا gize maqaan rasuula dhawame uguma takka sallallahu alaihi wasallam qofa jeetti dhiisamo wayta maqaan dhawamu cufa salawat rabbu sawaba bikki gartee edduu indande amne ta dalili tindufin khutbarat imamni yo gartee sallallahu qala rasulullah je gartee maqaa rasuula yo de if keessa jettamo hinjettu wala hinjettu if keessatti illee hinjettu ibnu jasqalani inni fida fatul bari qadat faansitu da baqiya cal ali dubin hinjettu cal jetten wala gayfachu akasi wallahu alam akasi dubini tanafu inshallah rabbi gartee nu hamil kaysu dubin gartee du takajabduda
ادو غرتي خطرة ربين ولا في صور غرتي باتي رمضانات انا خيسا ربي سبحانه وتعالى ارى رموف اللهم بلغنا رمضان جنة خرجت قمنا يا ربي صومنا خلنا نركب سيسي خيري رت ربي نوارا قبسيسو يا جرى خيني شيطان از نور راهيده وامه كنو غود دال مي بليسو صومن لكي جي غسيني خسلا بيزي نو غدو خان خغيدي صومن خيسا غرتي ايا ما صومن خيسا ورغنا تروبا تبتو ور غرتي گيما تبتو ور مال تبتو ور نشيدا مالي غرتي قران تيمبنن اعوذ بالله ابو رب سدادا تدي زافرا اتدي زافرا باتي قردا كبيزي سينغوت نشيداني سيغله ايسا وانت نديسا قران قرا جرخي وانت نديسا ذكري غدا بو اعمال سي قبدي ميدون ايش بو اعمال سي قبدي بو تكن قبد بو تكن قبد متى وانتك لا ينفع لا يغني من جو بو تك سي قبد وان بو سي قبد دلغا وان بو سي قبد دلغا وني بو سي قبد خا قران قراو يو خا ذكري غدو اكس بكتيسو ذكري غدي اما قران قراي باتين باتي قراناتي قران قراي جلجي ديسي نشيدا ككسي ولينجت تسن مالف غرتي قران غرتي ولين قران سديسي وج شريم فاوج علي جابر فاوج كسي ان شاء الله جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم برول الديبنا نجيت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته